السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوان، كنقدم لكم موديل ديال البواروج. هو نفس الموديل الاخر ديال الشوك كيف ديما سي بليكسيغلاس. هذا قفز ديال المتر شونطور، العبار ديالو فيه 32، ارتفاع 22، العرض ديالو فيه 24، 3 معالف. عندنا هنايا قفز ديال تيفراندو والهاكس، مقاييس اسبانيه وبلجيكيه هو اللي كاين تحت.